مرحبا كي جي 3، كيف حالكم؟ هذا أنا مجددا. سنقوم اليوم باسترجاع كل الأحرف التي تعلمناها مع جميع أصوات المد الصغير والطويل. هيا بنا. لدي هنا حرف الدال، يوجد فتحة فوق حرف الدال، إذا ماذا يجب أن أقول؟ دال. لدي صوت المد الطويل إذا ماذا نقول؟ دا. مع الضمة الصغيرة تذكروا أضم شفتي قليلا وأنطق دو، ومع الضمة الكبيرة يجب أن أضم شفتي كثيرا وأنطق دو. لدي كسرة صغيرة، إذا ماذا أقول؟ هذه دي. وما هذه؟ إنها الكسرة الكبيرة أو صوت المد الطويل إي، إذا ماذا يجب أن أقول؟ دي. وهذه أيضا دي. الآن مع حرف الميم، لدي فتحة من فوق، إذا يجب أن أنطق ما. لدي فتحة كبيرة، إذا ماذا أقول؟ ما. لدي ضمة صغيرة، إذا يجب أن أنطق مو. لدي ضمة كبيرة، إذا ماذا أقول؟ مو. مع الكسرة الصغيرة مي، ومع الكسرة الكبيرة يجب أن أقول مي، وهذه أيضا مي. الآن مع حرف الباء، هيا قولوا معي: با با، بو بو، بي بي بي. مع حرف السين: سا سا، سو سو، سي سي سي. مع حرف الراء: را را، رو رو، ري ري ري. ركزوا على الكسرة الكبيرة أو صوت المد الطويل إي. مع حرف الكاف: كا كا، كو كو، كي كي كي. وما هذه؟ فا فا، فو فو، في في في. خا خا، خو خو، خي خي خي. صا صا، سو سو، صي صي صي. هل تريدون إعادتها معي مجددا؟ هيا كي جي 3، هيا اقرأوا معي: دا دا، دو دو، دي دي دي. ما ما، مو مو، مي مي مي. با با، بو بو، بي بي بي. سا سا، سو سو، سي سي سي. را را، رو رو، ري ري ري. كا كا، كو كو، كي كي كي. فا فا، فو فو، في في في. خا خا، خو خو، خي خي خي. صا صا، سو سو، سي سي سي. هذا كل شيء بالنسبة إلى اليوم. أتمنى أن تكونوا قد أحببتم درس اليوم. أراكم لاحقا كي جي 3. إلى اللقاء.